Bon، على les circonstances نتاع، خلينا ما نقولوش جمعه كامله، mais خلينا نقولوا مع تاع ال4 ايام الاخرانيين قبل المقابلة و 45 minutes اللي كانت صعيبة على الناس الكل. الحقيقة ما نحبش نقول ملاعبيه برك، كانت على الناس الكل. من بعد on a fait l'effort، رجعنا في résultat amoindri، on a essayé de rectifier، نحاولوا كيفاش نخطفوا الهدف الثاني. mais après tout معناها مقابله نتاع كلاسيكو ما فيهاش احكام مسبقه، هاك شفتوا les scénarios الكل صاروا. نحب نشكر الملاعبيه، نشكر surtout الجمهور، الناس اللي التفت على نجم الساحلي، اي واحد، ما نحبش نسمي باش ما ننساش. ومازالت عندنا مقابله مهمة جدا جدا نهار الاحد. الجمهور نتاعنا يلزم يقعد ديما معنا، خاطر هو السوتيان، هو الجمعية ملكه، هو اللي رجعنا اليوم في الماتش. ان شاء الله ربي يوفقنا. و الحقيقة يلزم النجم الساحلي يقعد كبير كما هو تو موجود كبير، ونزيدوا نغزروا القدام ونصلحوا اغلاطنا. عندنا برشا اغلاط، ما فماش واحد ما عندوش اخطاء. العبد لله عندي خطا، فلان عنده خطا، ملاعب قديم عنده خطا، مسؤول. توا عندنا مصلحة بركه، هي مصلحة النجم الساحلي. اللي صار في مدارس قلقكم شويه، اثر على الملاعبيه اللوطه؟ يقلقنا لخاطر جمهورنا هذوك ناسنا، فما عائلاتنا، فما حبيباتنا موجودين، وهو كان عاطينا حافز malgré حتى قبلنا هدف ويتغشش، لكن كان يدز يدز. هذاك علاش يلزمني باللي مش نشكره ما نجمش، وان شاء الله نزيدوا نعوضوه الماتش الجاي. بربي يقفوا معنا جمهور النجم الساحلي، راهو بكم انتوما، ليكم انتوما. النجم الساحلي راهو ليكم، نتاعكم انتوما، وتقعد ديما نتاعكم انتوما. احنا نمشي واي واحد يمشي، وجمهور النجم الساحلي والنجم الساحلي يقعد.